السلام عليكم اصدقاء، كنتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير وبصحه جيده. هذا الفيديو هذا اول مرة غنبان بال face ديالي ولا بالوجه ديالي، فالمهم كنتمنى تدعموا هذا الفيديو ب like وتعليق محفز و partage لهذا الفيديو مع الاصدقاء وتشتركوا في القناه. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنحاولوا اننا نهضروا على موقع تيمو، كيفاش انك تشري اول مره، وغنصحح لكم بعض المغالطات اللي بزاف ديال الاصدقاء ما عارفينهاش في العرض الترحيبي. مثلا انت كيكون عندك منتج ب 300 درهم كتاخذو، يعني كيبقى لك بثمن ديال 36 درهم، واش غتخلص ديك 36 درهم فقط ولا لا؟ فالجواب غنحاول ان نهضر لكم نقول لكم الان هو لا، ما يمكنش انك تاخذ اي منتج ب 36 درهم من تيمو بصفة عامة الاخوان. اوكي، يعني المنتجات اللي غتاخذها من تيمو ضروري يكون الثمن ديالها طالع من مثلا من 100 درهم وانت طالع، من 100 درهم، 150 درهم، 250 درهم وانت طالع. يعني المنتجات يعني ماشي غير منتج واحد، ولكن انت مثلا خديتي منتج طاح عليك في العرض الترحيبي ب 36 درهم اللي هو ساوي 300 درهم، غتاخذ ديك المنتج ب 36 درهم، غتزيد عليه منتجات اخرى، مثلا غدي سبرديلا، غدي casque، غدي AirPods، غدي smartwatch، غدي بزاف ديال المنتج اللي كاينه في تيمو اللي غينفعوك والسعر ديالهم كيكون طايح بزاف الخوت. اوكي، فبزاف ديال الاصدقاء كيهضروا كيقول لك العروض ديال تيمو فيها غير النصب، العروض ديال تيمو راه ما صالحاش، العروض ديال تيمو يعني ما غتاخذ حتى شي حاجة فابور. كاينه منتجات كتاخذهم فابور ولكن راه ما كتاخذهمش فابور 100%، يعني كتزيد شي حاجة في السلة ديالك، يعني منتجات اخرى كتحاول انك تزيدها في السلة ديالك باش كتكمل ال commande ديالك اللي هي مثلا 100 درهم، 150 درهم، 250 درهم. انا لحد الساعة الاخوان les commandes اللي طاحوا فيا يعني اقل حاجة خصني ناخذ هي 200 درهم، 250 درهم الاخوان. اوكي، يعني 150 درهم مازال ما طاحتش فيا ولكن طاحت في بعض الاصدقاء، و100 درهم حتى هي ما طاحتش فيا الخوت. اوكي، ففي هذا الفيديو هذا غنحاول انني نوريكم كيفاش انك تشري اول مرة فقط الاخوان، من بعد غتولف وغيبقى يجيك داكشي كامل. اذا بغيتي انك تاخذ المنتجات اللي كيكونوا في عرض ترحيبي، كل ما عليك هو انك تفتح تيمو في هاتف جديد، ايميل جديد، برقم هاتف جديد، صافي الاخوان. يعني المعلومات كتبقى هي هي، العنوان والبطاقه البنكية كيبقى هو هو، والشيء الاخر هو كتبدل الجيميل ديالك والهاتف، هادشي اللي كتبدل الاخوان. وكنصح حتى الانترنت حتى هي تبدلها باش كيكون داكشي مزيان وكيوصلك داكشي حتى للدار ديالك بلا حتى شي مشاكل الاخوان. اوكي، فالمهم اذا بغيتي انك تلتحق معنا في المجموعة ديال التليجرام غتجبر الرابط ديالها في ال description، وحتى ال groupe ديال الواتساب غتجبر ال description ديالو، الرابط ديالو في ال description، باش غتكون على تواصل بيني وبينك. احتاجتي شي حاجة، وقع لك شي مشكل في الشراء في الانترنت، غتحاول انك تواصل معايا الاخوان، يعني مباشرة ليا. اوكي، يعني بالرقم ديال الهاتف ديالي الشخصي. فالمهم الاخوان ما تبخلوش علينا ب like والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الاشعارات. الان غندوزو مباشرة ل l'écran باش نوريكم كيفاش انكم تشريو اول مرة من موقع تيمو، كيفاش انكم تستافدوا من عرض ترحيبي، وكيفاش انكم تستافدوا بزاف ديال الميزات في هذا الفيديو ان شاء الله. بالنسبة للعرض الترحيبي الاخوان هو هذا اللي كيبان امامكم على الشاشة، كما كتشوفوا المنتج ب 12 درهم، منتج اخر ب 10 درهم، منتج اخر ب 23 درهم، منتج اخر ب 360 درهم. واذا ما كنتيش يعني مستخدم جديد غتاخذ مثلا هذا المنتج هذا اللي كما كتشوفوا 360 درهم، ها هي les reviews les soldes 642 وعدد ديال ال reviews 34. اذا مشينا للمنتج نفسه الاخوان ها هو السعر ديالو تقريبا 829 درهم، ها هي 642 و 4.5 ديال النجمات، و review ها هي كما كتشاهدوا معنا 34 review. اوكي الاخوان، يعني نفس المنتج اذا كنتي جديد غتاخذو ب 360 درهم، اذا ما كنتيش جديد غتاخذو ب 829 درهم. هذا هو العرض الترحيبي الاخوان. نفس الشيء كينطبق على جميع هاد المنتجات اللي كتشوفوا معنا واللي كنبارطاجي معكم انا في ال groupe الاخوان ديال التليجرام. هذا هو groupe تيليجرام ديالنا، اللي بغى انه يشترك في groupe تيليجرام هذا هو ال groupe. اوكي، اللي بغى انه يلتحق بنا مرحبا به. اوكي، هذا هو ال groupe تيمو DDP Maroc، الرابط ديالو غتجبروه في ال description، واي حاجة غتجبروها في ال description كتخص القناة غتجبروها في ال description. فكما كتشاهدوا معنا هنايا في التليجرام ها هما الاثمنه اللي كندير لكم. مثلا اذا كنتي جديد غتاخذ ب 360، اذا كنتي ماشي جديد غتاخذوا ب 829، وجميع المنتجات راه كندير هادشي هذا ديالها الاخوان. اوكي، فالمهم اذا بغيتي انت تحمل تطبيق تيمو، اذا هو جديد باغي تحمل تطبيق تيمو كيفاش غدير؟ غتضغط على الرابط الموجود في ال description، غيحولك مباشرة للموقع ديال تيمو. اوكي، غيطلع معاك الواجهة على هذا الشكل. باش تحصل على كوبون ديال 1000 درهم غتيليشارجي l'application، ضروري l'application تكون عندك في التليفون ديالك، حيت في PC ما غتخدملكش. يعني غتيليشارجيها الاخوان يا اما في الاندرويد او لا في الايفون. اوكي، يعني ال App Store ولا ال Play Store، كتضغط عليها على هذا الشكل. كيحولك مباشرة لل Play Store ولا ال App Store. كتيليشارجي l'application، كدير sign in بال Gmail ديالك، ال Gmail اللي يكون جديد، يعني ما عمرك استعملتيه. okay، يعني ملي كتضغط على sign in، ال Gmail يكون جديد، ما عمرك استعملتي هذا ال Gmail هذا، باش كتستافد من العرض الترحيبي اللي مثلا هذا المنتج ب 12 درهم ولا هذا المنتج ب 360 درهم عوض 829 درهم. يعني الطريقة راها بسيطة الاخوان. فالسؤال اللي كيسولوا اغلبية ديال الناس: واش غناخذ انا هذا المنتج هذا بهذا الثمن ديال 23 درهم؟ راه ما يمكنش انك تاخذ منتجات في تيمو بقل من 200 درهم ولا 250 درهم حاليا. في المستقبل الله اعلم. ضروري خصك تكون ال commande ديالك مجموع فيها تقريبا 200 درهم، 250 درهم، هذه اقل ال minimum باش تاخذ المنتجات ديالك من تيمو. مثلا انت خديتي هذا المنتج هذا ب 23 درهم وزدت عليه منتجات اخرى باش وصلتي ديك 200 درهم ولا 250 درهم، انت وزهرك شنو غيطيح فيك، غدير cash out ديالك easy. الحساب ديالي الاخوان غنوريكم les commandes اللي عندي هنا. غنحاول اني ندير la commande باش نعاود فيها البيع ان شاء الله. 13 منتج، هذه هي الاثمنه ديالهم تقريبا 65%، 34%، 42%. okay، هذا تقريبا 40%. المهم المنتجات عليهم تخفيض واعر صراحه. تيمو الاخوان عمري شفت شي موقع كيعمل تخفيضات خيالية بحال هذا الشكل. okay، بزاف ديال الناس غيجي يقول لك راه غير النصب. لا، راه ما يمكنش، راه كيدخلوا لك الثمن ديال المنتجات في منتجات اخرى. ما كايناش هاد الهضرة الاخوه. خاصك تعرف كيفاش انك تختار المنتجات. okay، تختار المنتجات ديالك وغتوصل بهم حتى لباب الدار ديالك. okay، اغلبية ديال المنتجات الاخوان ديال البنات، حيت صراحة الله البنات هما اللي كيخدم معاهم بنادم في المغرب، يعني معاهم شوية ديال التباته. okay، يعني ماشي بحال الدراري الصراحة الله، يعني كتجيب له commande كيقول لك لا ما عجبتنيش، لا هادي لا. فهمتوا الاخوان؟ فالمهم ماشي الموضوع ديالنا هذا. فاذا جينا حنا الاخوان، الثمن الاصلي ديالهم اللي هو ها هو 6250 درهم، شوفوا الاخوان. ولكن انا ما عندي كوبونات الاخوان، غناخذ تخفيض ديال 3954 درهم. ها هي كما كتشوفوا 3954 درهم، غنخلص فقط 2304 ديال الدرهم في 13 منتج الاخوان. غنخلص هذا الثمن هذا، والثمن ديالهم راه باين الاخوان. okay، اذا كان عندك كوبون، راه déjà شرحت لكم كيفاش انكم تحصلوا كوبونات على هادشي باش مزيان. الكوبون كينقص لك تقريبا اكثر من النص الاخوان في الطلبيات ديالك. فهمتوا الاخوان؟ يعني الطريقة ديال الشراء من تيمو راها سهلة بجهد الاخوان، فقط تكون مستخدم جديد اذا بغيتي انك تاخذ منتج اخرى. حيت انا ماشي مستخدم جديد في هذا الحساب، déjà خديت منتجات وخديت منتجات وخديت منتجات، الحمد لله ال qualité ديالهم واعره. اللي بغيت اني نشرح لكم العرض الترحيبي اللي غتاخذ مثلا هذا المنتج هذا ب 23 درهم او هذا المنتج ب 10 دراهم، راه ما غتاخذوش ب 10 دراهم فقط، يعني غتاخذ هذا المنتج هذا وغتزيد عليه مثلا منتجات اخرى. مثلا غتزيد عليه واحد المنتج بالقيمة ديال 169 درهم، واحد المنتج مثلا ب 50 درهم، حتى تكمل ديك 250 درهم اللي هي ال minimum، ولا 200 درهم اللي هي ال minimum باش تشري من الموقع ديال تيمو. فهمتوا يا الاصدقاء؟ يعني هذا هو الحاجة الوحيدة اللي بغيت اني نوضحها في هذا الفيديو باش الاصدقاء تعرف كيفاش انها تخدم. مثلا انت هذا المنتج هذا داير مثلا شحال عامل، مثلا هذا المنتج هذا داير 360 درهم. okay، يعني هذا المنتج هذا ممكن انك تاخذه بوحدو حيت السعر ديالو يعني فايت 250 درهم، ممكن انك تاخذ هذا المنتج بوحدو عوض ما تاخذه ب 829 درهم. هاي okay، وراه عليه تخفيض 41%، حنا غناخذوه بلا تخفيض ب 360 درهم اول مرة فقط، ناس جداد باش نكونوا متفاهمين على هذه القضية هذه. المهم جمع ال commande ديالك، وصلها ل 250 درهم ودفع وشري وتوصل بالمنتجات ديالك، وغتشكرني على المنتجات ديال تيمو الاخوان، حيت بجوده عالية وب qualité اللي واعره، لا من ناحية ديال الاكسسوارات ديال الهاتف، يا من ناحية ديال المهم ديال les séquelles، يا من ناحية ديال الحوايج، من جميع النواحي الاخوان المنتجات ديال تيمو واعرين بزاف الخوت. okay، مع المهم واخا فيهم تخفيضات، بنادم كيقول لك لا راه غتوصلني ال qualité عيانه. الصراحة الله من التجربة ديالي الاخوان، خذوها نصيحه، المنتجات ديال تيمو واخا بثمن ناقص 12 درهم راه كتوصل ب qualité اللي واعره. okay، باش نكونوا متفاهمين على هذه القضية هذه. فالمهم الاصدقاء ما نطولوش عليكم بزاف، اللي ما مشتركش في القناة ديالنا ما تنساش انك دير like ومتابعة واشتراك في القناه، تفعل زر الاشعارات باش توصل بجميع الفيديوهات ديالنا انتم الاول الاخوان. وشكرا على المشاهدة لحد الساعه. اذا بغيتي انك تدعمني ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والسلام عليكم.